شنو سمع هالصوت؟ هسه يقول لي انت لو اني. انا لا اعيش. شكو ماكو؟ كل شي ماكو. مرتاحة لو لا؟ ها؟ ايش سميتي؟ محمد رضا. ايش عجب؟ ها؟ ايش عجب؟ أمي. يعني حتى هذا كله بيد أمك؟ أي. أقرأ لك ولا لا؟ إيه. أوقف. يلا تقول لك أنا راح أقرأ مو أنت. تحضري ذاناتك بس. حضري قلبك مو بس ذاناتك. هاي كنت محضرها قبل لا تصير هاي الشغلة، يعني كنت ما اريد اخلي روحي اتفاجئ، كانت كل شي راسم ببالي، كنت اتوقع راح تطبي لي فد يوم وكنت راح تقول لي. تقول كانت عازة ولموها من اخذوك وعثران بوقت لعيونك اعتازيت، ذبوا صورتي وعلقوا صورة ذاك وصورك برا وصلا ما يكفي البيت، وقعوا عالجرح بس طلعوا يضحكون، لين شافوني طايح قالوا انذليت، من مشيتي عن عمية كنت العين عزتها، كنت النملة جوا القاع اميز كبر قيمتها، انا وياك بس ردي نرجع نرسم على الطين وتشمرين طينة خدك بخدي، كلش واقفة من يروح ياخذ ايدك من اهلك، ايدك بيدي والمفروض ياخذ رخصة من عندي، كنا اثنين بس هواي، كنا نطير بس بالقاع ونحط بجرف ونقوم نرسم صورة فوق الماي، ولا تمدين دمعك يم اللي يضحكون، ايش قد ما عوز الناعور على طول مسطرات ايدين ما مد ايده بس للماي، حاجز خدلك من امه ما مبيوس، قايد ايدي وحدي وحضن ما ملموس، ما مجبورة ماشي الليل وانا بعازة الفانوس، وحيل وياي احبك حيل، احبك حيل بس الحيل ما بيه، وامها تقول لي تدبر عود بيع على حيلك وجيب لها تركيه، وجبت لك بس لقيت العالم تصفق، ورجعت لبيتنا وقلت لي امي شبيك اول تالي اشوفك راجع مدنك، قلت لها العمر كذبة عليش نعيش ونصدق، وما ادري شبيها هالعالم عرب بيته تترادم، واقول تهون بس شلون ولد ابليس اخذوا كل بنات ادم، المهم جيتك وشفتك من تحنيتي، وطلعت روحي وانت البيت طبيتي، ومثل ما دنقت يم بيتكم بالليل هسه الليل جان مدنق البيتي، وصلت زفتك ونزلوا يزفوك وشفت صحبانه كلهم طبوا لبيتك، هاي الراد اسمعهم يصيحون وانا الرايدش وانا التمنيتش، ايش قد مسكينة حسبالك يحبوك وحق امي وعلي بس انا حبيتك، ببيت الماخذك رايد يخليك بس انا بمكان قلبي خليتك، غنالك ويرقص وانت تبكين وانا وداعتك للموت غنيتك، ولحد الان اقول انساك واتذكر، من يزعل انا بخدك تجيك بساع سلة شفتي تتعذر، حلفتي على حضنك ما ينام انسان غير، وقلت احبك قلت لك انا اكثر، وقلتي لي نجيب اطفال ويكبرون، وبعدنا صغار قلت لك عود من نكبر، وكبرنا وما رهمنا وقمنا نتذكر، حتى بصدفة اريد القاك ما اقدر، يا بتريت التتن وكر بدالك، تغمضين واظل ناطر حلالك، كنت انش عجب غير حلالك، بعد خايف عليك وما اوصيك مو بس منك دير بالك، رحت بطرق روحك والدمع ذاك اشو جايتني هسه انت وجهالك. يعني فد شي على شنو؟ على القصيدة لو علي؟ شنو عليك؟ لا كلش حلوة. شنو هاي كأنه عارف انه اني راح يصير بيا هيجي وهمين اجيال وجهالي وشي. شلون لاعد ما عارف؟